السلام عليكم، اهلا بكم احبائي في الله في قناة رسمه ورد. نرحبوا بالمشتركين الجدد، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اذا اليوم راح نشوفوا كيفية صنع ورود الشوكولاتة بالوان مختلفة. اذا بلا ما نطولوا لكم نجوز الى المقادير وكيفية التحضير. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إذا باش نحضروا ورود الشوكولاتة عندنا المقادير تاعنا، عندنا كمية من الجوز للحشو، عندنا شوكولاتة râpée، وعندنا شوكولاتة noire râpée et blanche râpée، عندنا ال moule اللي نديرو به الورده، la marque تاع الشوكولاتة استعملتها هايلك، عندنا chocolat à tartiner، وعندنا Caprice goût chocolat. دوك ندوزو للمقادير وكيفية التحضير. هنايا نديرو les colorants، colorant poudre، عندنا colorant هنا في الغوج هاوليك، تحطوا كمية قليله برك وتبداو شغل pincer برك وتشوفوا مع la couleur وتزيدوا. هاي هنا couleur par exemple ال vert، كاين ال jaune، كاين toutes les couleurs. دوبو شوكولا تاعكم blanc هذيك وديروا لها colorant كيما هكذا. هاي هذه درت لها ال blanc، هاي كيفاش ولات la couleur تاعها، ونزيدو نديرو الغوج وكامل، ومن بعد نبداو نديرو نديرو الطليه الاولى ونخلوه ينشف، ونزيدو نديرو الطليه الثانية باش بعد كي ما تكسرناش الورده. OK، هاي كيفاش ديرو. ها هاي كيفاش ديرو، تمشوه كامل وبعد ديروا مرة ثانية كي ينشف، زيدوا ديروا مرة ثانية، دخلوها مليح كيما هكا هكا باش يدخل مليح في الورده. ومن بعد كي هي كي تعاودوا الحواشي برك ماشي الداخل، هنا تكون هي مليحة الداخل، هنا دخلت c'est bon. واش نديروا دركا؟ نخبطوها مليح هك، ومن بعد كي تشي تعاودوا ديروا الحواشي برك كيما هكذا، نكملوا كاع النوارات تاعنا. بعد نجوزو l'étape الثانية، نحطوهم في الثلاجة يبردوا مليح ينشفوا، ومن بعد كي نحوهم. ها كيفاش نديروا بالعقل. ها هي درناها نص بنص، هاي لك، هاي خشتنا الورده تاعنا. دوك نكملوا كاع يتك الحبات، ومن بعد نجوزو l'étape suivante. هاي كذي تاني، هاي خرجت، هاي لك بيضة، هاي لك هذه زرقاء. دوك مازال نديرو rouge و les couleurs اختياري، واش كيما حبيتو ديرو ديرو. اذا هام لك النواره تاعنا في الاخر خرجت كل وحده باللون. اذا نديرو لهم الحشو بالجوز ولا واش حبيتو مكسرات، ومن بعد نحطو caramel choco، ولا نحطوها في pochette ونديروها، ولا تحطو choco normal تاع tartiner. ومن بعد كيما على الاخر نذوبو الشوكولا هذه في ال bain d'huile، ندوبوها ونغطو، نديرو ال couche الاخرى كاع اللي تيبس باش ما تخليش الحشو يسيح. دوكا هاي لك هذا نديرو له chocolat à tartiner، هاي لك تنوعوا، تحبوا ديروا شوكولا ولا ديروا caramel goût choco. من بعد دوكا مع الاخر نزيد ندوبو شوكولا ونحطوها فيه، من بعد نقفلوها بنفس la couleur تاع chocolat blanc اللي لوناها كيما هذه orange، نغلقوها ب l'orange ديالها. نكملوا كيما هذه نغلقوها بالبيضه، هذه بال rose، ونكملوا كاع الكمية، ومن بعد نجوزو للتزيين. درك نجوزو عندنا هرم هذا، درك نعاودو كيفاش نزينوه. Alors نديرو لها ال doré ب la pince، الالوان تاع اختيارية يعني كما حبيتو الالوان. حنا هنا اسمها تاع اسكاز مكاز تاع jour férié تاع امازيغ، داروا الالوان تاعهم. Voilà دوك نلصقوا بالوحدة، نلصق مثلا هذه ونكملوهم كامل. دوك لصقي بال cure-dent، ها عندنا ال cure-dent. هاي لك، ولصقوه هذا ال pyramide تاع هم يتباعوا، تلصقي فيهم، ديري فيهم الديكور. Voilà، نلصقوهم هنا في ال pyramide ديالنا، نكملوهم كامل. هذه ال rose، نلصقوها كذلك في ال cure-dent، نكملو كاع يتك نلصقوهم، نلصقوهم كامل. Voilà، كاين شكل اخر، نحكموا les papiers نقطعوه des petits carrés، وبعد نكمشوهم شوية هكذا ونحكموهم بال ruban، ومن بعد ندخلو فيهم la rose تاعنا باش تجيب هذا الشكل. هذا شكل اخر، تحبوا ديروا un autre modèle. الوراقي تاع الكاغط درنا زوج وراقي carrés فوق بعضاهم. اذا هاي لك الهرم ديالنا، هاوليك خرج لنا كاع فيه ورود الشوكولاتة. هاوليك ها. إذا نلتقي في فيديو آخر، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.